قصر إيش الأخيرة. لن أطيل، خلينا ندخل في صلب الموضوع، خلينا نشوف الفيديو وبعد ذلك سنشرح لكم. نط ولا شي حاجة طيح الارض، خدي معاهم. على كرشك، على كرشك، هود. كما سمعتم الضرب بالرصاص، المخزن الجبان أرسل مجموعة من الصعاليك باش يحايد كما يقولوا هما أشجار النخيل في قصر إيش، اعتقادا منهم أن الجيش الجزائري نائم. شتان بين الواقع والمواقع. يقول لك نسترجع الصحراء الغربية والشرقية. المخزن يا قردة البابون ما جاش حتى يحميكم وتستنى يرجع لك الصحراء. اسمع الصعلوك بعدما يعني بدا الرصاص وش يقول. اسمع، قال له اهبط على كرشك كما عودتمونا في كل مرة. يعني الانبطاح والانحطاط. نحكي لكم غير السبتة يا قردة البابون. تحية خاصة للجيش الوطني الشعبي.